عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين بصحه جيده. مبروك العواشر، ان شاء الله يدخل لكم هذا رمضان بالصحه والستر ويمشي علينا ان شاء الله هذا الوباء. اليوم ان شاء الله جيت نخدم معكم واحد الرانده بجوج غرزات بالعقيق. كنحتاج العقيق نمره 4، الابره رقم 7، والخيط راه عندي مبرون على 3 ديال الغرزات. غادي نبدي معاكم ان شاء الله. غادي ناخذ الصبره ديالي ندخلها في الابره، غادي نبني الغرز ديالي بهذه الطريقه. بالنسبه للي ما شافوش الفيديوهات الاولى كيفاش نبديو نبنيو الغرز، ملي خدمت الغرزه الاولى ورجعت هنايا درت جوج غرز، نرجع هنايا في هذا الخيط اللي تكون لي، ندير الخيط الدائري لتحت وندخل الابره في وسط الخيط الدائري لتحت، نرجع فيه الخيط الدائري الفوق ونرجع فيه بهذه الطريقه. الابره تبقى في هذيك العين، الخيط الدائري لتحت نلوي على الابره وندخل. غادي نجيو اون فاس ليه الثوب اللي مواجه وندخل الابره الخيط الدائري لتحت ونرجع نضرب في هذه الغرزه. دابا تكونوا لي جوج ديال الغرز. نجي هابطه الخيط الدائري الفوق، ندخل الابره في الغرزه الاولى، نولي نضرب في الغرزه الثانيه الخيط الدائري الفوق، نجي لهنايا نضرب في الثوب، ناخذ عقيقه ندخل في وسط الابره، ننقز هذه الغرزه ونخدم في الثانيه. حاولوا تسيروا تخلي واحد المسافه، تضربي في الغرزه تضربي في الثوب. في هاد العقيقه غادي نهزو غرزه من الفوق ونجي لتحت عاوتاني نضرب غرزه، نرجع نضرب في الثوب. غادي نجي لهنايا في وسط هذا الخيط اللي تكون، نخدم الغرزه ديالي الاولى ونرجع الغرزه هي الفوق هنايا، نحاول نزير نضرب في الثوب. غادي نخدم في الغرزه الاولى، غادي نفرق بين العقيقه والعقيقه جوج ديال الغراز. تحاولي تسيري، نرجع نضرب في الثوب. دابا غادي نطلع الخيط الدائري لتحت ونرجع نضرب في الغرزه الثانيه ونضرب في الثوب ونهبط في هاد الجوج غراز وحده جوج. دابا طلعت وهبط، غادي نطلع مره ونهبط فيها، عاد نبدي نخدم العقيقه ديالي. نرجع في الغرزه الاولى الغرزه الثانيه ونضرب في الثوب، ناخذ عقيقه اخرى ندخلها في الابره. بالنسبه لهذا الموديل كتطلع في جلابه دغيا، وغادي نخدمها بجوج ديال الوان ديال العقيق. نسيت نوريت لكم اللون الاخر. دابا انا هذا ايشونتيون، نتكون تخدموا جلابه غادي تناسق بالالوان.
دابا خدمت هاد العين، نرجع لهنايا لتحت، نضرب الغرزة الثانية، نرجع في الثوب ونخدم هاد الغرزة في هاد الخيط اللي تكون على العقيقة. هي الغرزة الاولى، نخدم الغرزة الثانية ونهبط، نخدم الغرزة الاولى والغرزة الثانية، ونضرب في الثوب ونخدم الورازي جوج بيهم، ونرجع نضرب في الثوب، نخدم الغرزة الاولى والغرزة الثانية. هادي باش نهبطو، باش نديرو، باش نطلعو، باش نكملو الغرزة ما تحسبش، يعني هادي هي الطلعة الاولى هي الثانية. يعني بين العقيقة والعقيقة ملي تشوفو هنا واحد جوج يعني ثلاثة. نتمنى الشرح ديالي يكون واضح. دابا نهبط، دابا عاد نخدم، نضرب في الثوب وناخد عقيقة في نفس اللون، نقز هاد الغرزة ونضرب في الغرزة الثانية، نرجع نضرب الغرزة وحدة الفوق وحدة تحت العقيقة. دابا غادي نطلع نضرب في الثوب، غادي نخدم في الخيط اللي راه في العقيقة الغرزة الاولى والغرزة الثانية راه الفوق. دابا غادي نهبط في الغرز جوج بيهم ونطلع جوج ديال المرات ونهبط جوج ديال المرات. هاهي الطلعة الاولى، هاهي الطلعة الثانية، الغرزة الثانية عفوا، نهبط فيها نطلع نضرب في الثوب، نخدم الغرزة الاولى الثانية ونهبط فيها واحد جوج. دابا غادي نجي لهنايا نضرب في الثوب، غادي ندخل الابره في وسط الثوب، ناخذ خيط اخر ندخل الصابره ديالي في الابره. تبعوا معايا دائما هاد الطريقه، تبعوها ناجحه، تجي الخدمه نقيه. تدخلي الابره تحت الكتان، تخرجي في وسط هاد العوينه، شفتوا كتجي كي هاد الغرزه كي هاد الغرزه. دابا غادي نبدل العقيقه، لا غادي ندخل عقيقه، نقزي غرزه، نضرب في الثوب، نرجع نخدم غرزه الفوق وغرزه لتحت، نضرب في الثوب، نبقى نخدم. هاي الغرزه الاولى، هاي الثانيه، غادي نهبط في الغرز واحد جوج، ندير دابا الطلعه الثانيه
درت الثوب، نخدم الغرزه الاولى والغرزه الثانيه ونضرب في الثوب، عفوا فين تعوجت. دابا نجي هابطه نرجع نضرب في الثوب ونطلع الغرزه الاولى الثانيه نهبط دابا غادي نضرب في الثوب ندير عقيقه اخرى نجي الفوق الخيط دائري لتحت نكون هابطه نخدم الغرزه الفوق والغرزه لتحت نرجع نضرب في الثوب نخدم الغرزه الاولى الثانيه نرجع نخدم جوج غرزات نضرب في الثوب هاد الخدمه كتجي زوينه في بالنسبه للجلالب ديال الصيف وكطلع ملي كطلع فيسا غادي نهبط غادي ندير دابا في الثوب دابا نطلع 3 مرات وهبط 3 مرات ناخذ عقيقه في نفس اللون دابا ندير الذهبي وبلون كاسي نتوما تكونوا تخدموا الجلابه غادي تناسقوا اللوان هذا ايشانتيو شوف دابا غادي نضرب في عقيقه الفوق الخيط الدائري الفوق نولي نرجع نضرب تحت العقيقه نخدم الغرزه الاولى ونرجع نخدم في الغرزه الثانيه نضرب في الثوب الخيط الدائري الفوق ومن بغي نخدم الغرز نكون طالعه الخيط الدائري لتحت الخيط الدائري لتحت نكون باغيه نضرب في الثوب الفوق عاد نرجعو الفوق باش نجي هابطه في الغرز نرجع ندير نفس الطريقه هادي الطلعه الثالثه ونهبط فيها دابا تسنى لي الخيط اول حاجه نقطع هذاك الخيط اللي كمل اللي وصلت لعندو نقطعو بهذه الطريقه ونجي مين تسللنا الخيط نضربو غرزه في الثوب بهذه الطريقه ونخرجو في الثوب ناخذ خيط اخر
نجي لتحت، يعني تحت الثوب في نفس الغرزه اللي ضربتها اخر مره، وندخل الابره بهذه الطريقه، نولي نضرب في الغرز في السلاين ديال الخيط. دابا غادي ناخذ العقيق اللي خدمت به في الاول، دائما نقص غرزه ونضرب في الثانيه، نرجع نضرب فيهم غرزه الفوق، غرزه لتحت، نضرب في الثوب، نخدم جوج غرز. تكونوا تخدموا في اللعبه حاولوا تزيروا الخدمه ما تجيش مرخوفه. نضرب في الغرزه الاولى، الثانيه، نرجع نضرب في الثوب، الغرزه الاولى، الثانيه. دابا ديال الطلعه الثالثه نخدم الغرز ديالي ونرجع نضرب في الثوب الفوق، الخيط الدائري لتحت، عاد نرجع الخيط الفوق ونخدم الغرز ديالي، نكون هاوده، نضرب في الثوب، ناخذ دقيقه ندخلها في الابره، ننقص غرزه ونضرب. دابا نهز غرزه فوق وندير غرزه لتحت، غادي نطلع نخدم الغرز ديالي، الطلعه الثانيه. دابا هذه نرجع فيها، نرجع نخدم في الثوب ونطلع نخدم الغرز ديالي بجوج بينهم ونرجع فيهم، نرجع نضرب في الثوب وناخد عقيقة. ملي كتمشى بثلاثة ديال العقيقات في اللون وثلاثة في اللون، نبقاو غاديين هكا حتى نخدمو الوسط ديال الجلابة كاملة. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش بواحد اللايك وواحد الاشتراك وواحد التعليق يكون زوين باش تشجعوني. يلا بسلامة وشكرا.